في الفيديو ده هنحاول نوضح القيمة اللي بيضيفها ديزاين ثينكينج فريم ورك لما بطبقه على البلوك تشين يوز كيس بتاعتي، وده هنشوفه من خلال مثال. هنعرض واحدة من اليوز كيسز وهي الفود سبلاي تشين، واللي فيها تحديات كتير بتقابل البيزنس يوزر، زي ان فيها سيستم كتير مش بتكلم بعض وبتعتمد على طرق تقليدية في تخزين بياناتها زي الورق. ففرضا لو عايزة اتبع المراحل اللي مر بيها المنتج بتاعي من بداية مصدره الأصلي وصولا للعميل اللي اشتراه، هلاقي ان عملية تتبع المنتج معقدة وصعبة جدا. ده غير انها بتستهلك وقت طويل عشان اوصل لنتيجة. بعد ما حددنا البين بوينتس في اليوز كيس دي، هنستخدم الديزاين ثينكينج فريم ورك عشان نحلها. بس تخلي بالنا اني ما اتعاملش مع الديزاين ثينكينج على انه بروسيس ثابت لاي يوز كيس تقابلني، ولكن كفريم ورك معتمد على اليوز كيس بتاعتي، بختار منه التكنيكس اللي بتناسبها. ودلوقتي خلونا نشوف ازاي هنطبق اللي اتعلمناه في الديزاين ثينكينج فريم ورك لحل السبلاي تشين يوز كيس. نبدا بالبيرسونا، واللي اول خطوه فيها هي تجميع اكبر قدر من الداتا عن اليوزر، وده لو تفتكروا كان بيتم عن طريق اليوزر ريسيرش باستخدام كوانتيتيف وكواليتيف تكنيكس. تاني خطوه بيعرف البارتيسيبنت اللي في الورك شوب البيرسونا من خلال بيرسونال، براكتيكال واورجانيزيشنال جول الخاصه بيها، وكمان بيتم تعريف علاقه البيرسونا بباقي البارتيسيبنت اللي متواجدين في البلوك تشين بزنس نتورك، وده هنوضحه اكتر بعدين. اما في الخطوه الثالثه يتم تحديد العدد النهائي للبيرسونا. وارد انك تعمل بيرسونا لكل بارتيسيبنت في البيزنس نتورك، لكن يفضل انك تركز على بيرسونا واحده تعرض من خلالها اليوز كيس، وفي الغالب بتكون البيرسونا هي الاند يوزر اللي بيستفاد من الاوتكم اللي هيطلع. في السبلاي تشين يوز كيس بنلاقي ان البيرسوناز ممكن يكونوا المزارع اللي هو المصدر الاساسي للمنتج، المسؤول عن النقل واللي بيقوم بنقل المنتج للبروسيسورز والموزعين، والسبلاي تشين مانجر اللي عايز يتاكد من المصدر اللي جه منه المنتج. وهي دي البيرسونا المحتملين بناء على اليوز كيس بتاعتنا. من الاسئله اللي بسالها لما باجي اكون البيزنس نتورك بتاعتي هي يا ترى مين البارتيسيبنت اللي المفروض يكونوا موجودين في النتورك عشان تنجح، وعددهم قد ايه؟ اجابه الاسئله دي بتعتمد على نوع اليوز كيس ومجالها، وكمان على المرحله اللي بيمر بيها البلوك تشين بروجكت. في المراحل الاولى بعتمد على وجود الانتيتيز الاساسيه. مثال على ده في السبلاي تشين يوز كيس بتاعتنا، الشركات الاساسيه اللي هحتاجها هي شركه النقل، الشركات الخاصه بالسبلايرز والريتيلرز. اما في المراحل اللي بعد كده يفضل ان النتورك تكبر عشان تستفيد من مشاركه بارتيسيبنت تانيين. امباثي ماب، قلنا قبل كده ان في الامباثي ماب تركيزي بيبقى على البيرسونا في اللي بتقوله، بتعمله، بتحسه او بتفكر فيه. ولو طبقنا ده على اليوز كيس بتاعتنا هنلاقي ان السبلاي تشين مانجر ممكن يكون بيقول انه عايز يعرف مصدر المنتج بتاعه، وبيفكر هل يثق بس في المعلومات اللي بيقولها السبلاير عن المنتج ولا لا، وبيحس انه قلقان من انه يقدر يقدم العملاء منتج مش واثق في مصدره. واللي بيعمله انه مش بس بيعتمد على المعلومات اللي بيقولها السبلاير، لكن بيحاول يتاكد من مصدر المنتج بنفسه باكتر من طريقه. بس ده طبعا بيكلفه وقت كتير. الاز از سيناريو، في الاز از سيناريو بضيف على البيرسونا اللي بتقوله، بتعمله، بتحسه الدور والخطوات اللي بيقوم بيها البيرسونا في الجيرني ماب بتاعته، واحدد ايه الصله او الانتر اكشن اللي بيحصل ما بينه وبين باقي الانتيتيز اللي في البيزنس نتورك. في المثال بتاعنا بنلاقي السبلاي تشين مانجر بيحتاج يتاكد من مصدر المنتج من المزرعه، وبيرجع يتاكد تاني اذا كانت عمليه البروسيسنج بتتم بطريقه سليمه في المصنع، وان تم تعبئه المنتج ونقله بطريقه صحيحه بالتواصل مع شركه النقل، وصولا لمرحله عرض المنتج على العميل من خلال الريتيلر. تو بي سيناريو، وانا بصمم البلوك تشين سولوشن هلاقي ان بتظهر فيه على الاقل واحده من البلوك تشين فاليوز المتعارف عليها، زي البروفيننس، immutability، finality او consensus. ولما بطبق البلوك تشين كحل يوز كيس بستخدم التو بي ماب علشان توضح لي دور البلوك تشين في حل البين بوينتس اللي كانت موجوده، وبلاحظ اذا كان حصل اختلاف في الدور اللي بتلعبه البيرسونا بعد ما طبقت الحل بتاعي ولا لا. باستخدام البلوك تشين كحل يوز كيس بتاعتنا هنلاقي ان السبلاي تشين مانجر يقدر يتراك البروفيننس او حركه المنتج في كل مرحله من المراحل اللي بيمر بيها جوه السبلاي تشين، فيقدر ديجيتالي ياكسس معلومات عن المزرعه اللي قامت بعمليه الزراعه، يقدر يشوف الداتا الخاصه بالبروسيسنج اللي حصلت للمنتج جوه المصنع، بالاضافه لتاريخ انتهاء الصلاحيه. يقدر كمان يعرف درجه الحراره اللي تم بيها التخزين، وكمان النقل تم ازاي. كل ده يقدر يعرفه في ثواني، لان كل ترانزاكشن بتتم بيصدر عنها ريكورد من اول السيدنج لحد ما المنتج وصل للعميل. كل الداتا دي
مش بس السبلاي تشين مانجر اللي يستفيد منها، كل البيزنس نتورك هتستفاد من تحليل الداتا دي في الاندستري بتاعتها. النيد ستيتمنت هي طريقه لعرض احتياجات المستخدم للحل المطروح. مثلا السبلاي تشين مانجر محتاج لطريقه يتبع بيها المنتجات اللي بيعرضها ويتاكد من جودتها. الجمله دي هي اللي بتوجهنا لطريقه الحل عشان يفضل التركيز على متطلبات العميل والمستخدم. MVP في المرحله الاخيره بحاول اطبق الحل اللي وصلت له ولو على سكيل صغير. الخطوه دي مهمه جدا لانها بتساعدني على اخذ فيدباك من اليوزر، وبالتالي اقدر اعدل واطور في الحل لما انفذه على سكيل اكبر. في الديزاين ثينكينج ورك شوب المخصصه للبلوك تشين عندي امكانيه ان انا اعمل MVP سريع قدامي بخلاف البروتوتايب اللي بيتم عن طريق الورق، واللي عن طريقه بقدر اعمل ترانزاكشن واتفاعل مع باقي البارتيسيبنت اللي معايا في البيزنس نتورك.